السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي تكون ان شاء الله الفيديو الخامسة من الشابيتر ديال ديفلوبمون ليميتي. لي فيديو بريسيدونت غادي تلقاو لي ليان ديالهم في لا ديسكريبسيون لتحت ديال هذا الفيديو مع جميع لي فيديو اللي درنا. الوغ ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد الحاجة اللي مهمة بزاف والاغلبية ديال الطلبة كيلقاو فيها مشكل، اللي هي شنو؟ اللي هي لي ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو لانفيني. دونك علاش؟ لان بزاف ديال الطلبة كيولفوا ان لي ديفلوبمون ليميتي راه كيتحسبوا غير عند الاعداد 0 1 2 الى اخره، سو كي فو ممكن في ليكزامان نتلاقاو مع لو فوازيناج يكون عباره على بلوس او بيان موان لانفيني. الوغ هاد لابارتي هادي غادي نشرحها لكم افيك ان اكزومبل دابليكاسيون اللي خديته من واحد الامتحان تحط العام الفايت. دونك شوفوا معايا الديفلوبمون كيفاش داير. ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو بلوس لانفيني ا لوردر واحد ديال لا فونكسيون اكس كاري لين 1 بلس 1 sur x. الوغ هنايا كاينين دي زيتاب خصنا نتبعوهم، ايطاب اللي بساط خصنا غير ردوا البال في لي كالكول وان شاء الله راه غادي نوصلوا للريزولتا. دونك ليطاب الاولى واللي هي لو شونجمون دو فاريابل. دونك هنا نكتب ايطاب واحد شونجمون دو فاريابل. الوغ ملي كنقول شونجمون دو فاريابل سيتادير تغيير المتغير، راكم عرفتوها تقريبا لو ميم برانسيپ ديال لانتيغرال، داكشي اللي شفناه في الشابيتر ديال لانتيغرال. الوغ هنايا دائما فاش كيكون عندي الفوازيناج لانفيني راه ما نقدرش نحسب فيه الديفلوبمون ديريكتومون، ضروري لو فوازيناج يكون ان نومبر. دونك خصني نحول هذاك لانفيني لان نومبر. انا الى اكس كيقول لانفيني، الى حطيت ان تي، داك تي شنو غيخصو يكون سوا باش ملي يكون هذاك اكس كيمشي لانفيني تي سوا ليا زيرو. دونك باينه تي غيكون هو واحد على اكس. دونك هنايا غادي نكتب ديريكتومون اون بوز. دونك اون بوز الوغ لو فاريابل اللي غادي ناخذو نسموه تي باغ اكزومبل تي ايغال 1 سور اكس. يعني دونك الا كان تي كيساوي واحد على اكس، اكس اش غيكون؟ ديما هادي خرجوها. دونك اكس غادي يكون واحد على تي، فهمنا؟ دونك جوست دينا هذا لهنا وهاد تي جبناه لهنايا. مزيان. دابا لو فوازيناج سيتادير مني اكس كيمشي لبلوس لانفيني هذاك تي فين غادي يمشي؟ بيان سور غيمشي لزيرو وهذاك هو الهدف ديالنا تي طون فيغ زيرو. الوغ دابا كنحطو الديفلوبمون الجديد ديالنا. الديفلوبمون دابا كنحط القديم هو الاول، ديفلوبمون فوازيناج دو بلوس لانفيني ا لوردر واحد ديال ديك لا فونكسيون اللي هي اكس اس 2 الين واحد زائد واحد على اكس. اش غادي يولي؟ غيولي هو الديفلوبمون ليميتي او فوازيناج واش دو زيرو، لا تحول ولا مابقاش بلوس لانفيني ولا زيرو ا لوردر اش توجور ا لوردر 1 ديال شنو؟ شوفوا معايا اكس كاري ما خصهاش تبقى مازال اكس تولي تي. شنو هو اكس؟ هو واحد على تي، يعني اكس كاري هي واحد اس 2 على تي اس 2، هي نيت واحد على تي اس 2 في الالان ديال اش. دونك شوفوا معايا واحد زائد واحد على اكس، يعني واحد زائد شكون هي واحد على اكس؟ هي تي الين واحد زائد تي. مزيان. دابا حنا خصنا نخدموا هاد الديفلوبمون ليميتي. حنا تهنينا من المشكل ديال لو فوازيناج ولا عندي عدد سي بيان. دابا كيفاش غادي ندير نخدم هاد الديفلوبمون ليميتي؟ هذا نقدروا نكتبوا على هاد الشكل كيساوي ديفلوبمون ليميتي فوازيناج دو زيرو ا لوردر 1 ديال الان دونك البسط في البسط واحد زائد تي سور تي كاري. الوغ ملي كنوصلوا لهاد ليطاب هادي اننا كنلقاو ديفلوبمون ليميتي ديال اون فونكسيون على الفاريابل اس شي عدد كيخصنا نخرجوا منه ما يسمى لو ديفلوبمون ليميتي اوكسيليير يعني المساعد. الوغ شنو غادي نديروا هنايا؟ علاش؟ حيت المشكل اللي غادي نلقاوه ديما في الديفلوبمون ليميتي كنعوض في الداله، هذاك هو الاول. الا جينا بغينا نعوضوا زيرو في هاد الداله واش هي ديفيني؟ غادي نلقى تي، دونك هذه راه تي داكور، غنلقى على زيرو اس 2 اللي هو زيرو. الوغ شنو غادي نديروا؟ هاد ديفلوبمون ليميتي غادي نفككوه، يعني غادي نكتب هنا غندوز ليطاب الثانيه هذه هي اللي كتسمى ليطاب 2. دونك ايطاب 2 كالكول du développement limité auxiliaire tout simplement المساعد. الوغ شنو هو هاد الديفلوبمون ليميتي لوكسيليير؟ توت سامبلومون هو هذا اللي عندي الفوق. كنحسب الديفلوبمون ليميتي غير ديال هذا اللي عندي الفوق. علاش؟ باش مني نلقاه على الشكل حدوديه نقسمو على هاد تي اس 2. الوغ هنايا شوفوا معايا ديفلوبمون ليميتي، واحد ديفلوبمون ليميتي جديد دائما نفس لو فوازيناج اللي هو زيرو، نفس الداله اللي هي الين 1 بلس تي
ولكن لوردر غيتبدل. هذه هي اهم بارتي هنايا. هاد لوردر غنبدلوه، ما غيبقاش ديما واحد. علاش؟ حيت الا درتو عند لوردر واحد وحسبتو غيعطيني غير المشتقه الاولى في تي اس واحد. ملي غنجيب تي اس واحد على تي اس 2 ما يمكنش، غادي تعطيني ديما واحد على تي. حنا دائما خصنا نوصلوا في لافان لوردر واحد. اشنو كدير دابا؟ القاعده ديريكتومون الا بغيتي تعرف شنو هو لوردر اللي غتحسب هنا، كتشوف لوردر اللي قال لك حسب زيد عليه لوردر ديال هاد الاس 2 ديال هاد الاس اللي كاين عندك لتحت. نعاود، الا بغيت نعرف لوردر اللي غادي نحسب هنايا كنشد اللوردر اللي بغاو هما اللي هو واحد زائد الاس ديال داكشي اللي في المقام. اس 2 واحد زائد جوج هي 3. دونك غنكتب هنايا 3. لو كان مثلا لو كان هما بغاو ديفلوبمون ليميتي او فوازين ا لوردر 3، شحال هو الديفلوبمون اللي غنحسب انا جديد؟ غتكون عندي 3 اللي بغاو زائد الاس 2. 3 زائد جوج هي شحال؟ هي 5، وغندير هنا 5. دونك دابا خصنا نحسبوا هاد الديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو 0 ا لوردر 3. يعني ملي كنقول ا لوردر 3 خصني 3 ديال المشتقات. نمشيو دغيا نزربوا عليهم. المشتقه الاولى، الثانيه والثالثه. المشتقه الاولى ديال الين واحد زائد تي راه باينه، هي الاشتقاق ديال داكشي اللي لداخل اللي هو واحد على نفسه، واحد زائد تي. المشتقه الثانيه كنديروا او على في ياك، دونك واحد زائد تي اس 2، وكندير الاشتقاق الفوق في التحت. الاشتقاق ديال واحد هو صفر، فهاد التحت غيمشي كامل ناقص الاشتقاق ديال التحت في الفوق. الاشتقاق ديال واحد زائد تي هي واحد في واحد هي نيت واحد. المشتقه الثالثه غادي تعطيني شنو؟ كذلك او على في، يعني غادي تعطيني هنا واحد زائد تي الكل اس 2، ولكن هو اصلا عنده اس 2، دونك غادي يولي اس 4. وشنو كندير؟ الاشتقاق الفوق في التحت ناقص التحت في الفوق، نفس الخدمه. الاشتقاق ناقص واحد هو صفر، غادي يمشي ناقص الاشتقاق ديال هذا في هذا. شحال غيكون عندي الاشتقاق ديال هذا؟ كنزل الاس في البريم هذا اللي هو واحد في واحد زائد تي مضروبه في ناقص واحد اللي هي ناقص وناقص زائد، كتعطيني جوج عامل لواحد زائد تي على واحد زائد تي الكل اس 4. بالاختزال غادي تعطيني جوج على واحد زائد تي الكل اس 3. من بعد شنو كنديروا؟ كنمشيو لهذا الفوازيناج اللي عندنا كنعوض به في جميع لي ديريفي اللي لقيت. لو فوازيناج هو زيرو، يعني الاولى شحال تعطينا؟ عوضوا ليها بزيرو. واحد على واحد زائد زيرو هي واحد. الثانيه شحال تعطينا؟ عوض بزيرو. ناقص واحد على واحد هي ناقص واحد. الثالثه شحال تعطينا؟ دونك ها هي ديريكتومون جوج على واحد زائد زيرو، يعني جوج على واحد اللي هي نيت جوج. من بعد كيخصني نخرج ديفلوبمون، يعني لا ميزون بلاص ديال هاد لي زيليمون كتساوي. دونك هادشي راه شرحناه في لي فيديو بريسيدونت، غادي تلقاو اللين ديالهم في لا ديسكريبسيون لتحت. الوغ نكملوا هنايا. اول حاجه كندير كنعوض في الداله الين واحد زائد زيرو هي الين واحد اللي هي زيرو، زائد المشتقه الاولى شحال لقينا واحد، دونك واحد في اكس اس واحد. لا ماشي اكس، تي حنا خدامين بالتي، دونك تي اس واحد على واحد يعني تي، زائد المشتقه الثانيه ناقص واحد في تي اس 2 على 2، زائد المشتقه الثالثه زائد جوج في تي اس 3 على 6. منين جات 6 هي 3 فاكتوريال، زائد او ديال تي اس 3. نقادو هذا الحساب كيساوي ليا تي ناقص تي كاري سور 2 زائد تي 3 سور 3 بالاختزال زائد او ديال تي اس 3. دونك هذا هو الديفلوبمون ليميتي اللي خرجنا اللي سميناه لو ديفلوبمون ليميتي اوكسيليير المساعد. ولكن من بعد هذا ماشي هو النتيجه النهائيه ديال هذا الشيء اللي طالبين هما، لا هذا غير غادي يعاوننا باش نلقاو شنو غادي نديروا. شوفوا معايا شنو داكشي اللي طالبين هما. هذا يعني هذا هو هذا على تي اس 2، وهذا راه حسبناه، غادي غير نجي نقسمو. الوغ شنو غادي نكتب هنايا؟ ليطاب 3 كونكلوزيون، يعني الخلاصه. دونك هذه هي ليطاب الاخرانيه. دونك غادي نكتب الديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو 0 ا لوردر واحد ديال شنو سميناها ln 1 بلس تي سور تي كاري هو شنو؟ يلا حطوا لي دابا داكشي كامل، جميع العناصر نحطوهم. شنو لقينا في ln 1 زائد تي كامله؟ لقينا فيها تي ناقص تي اس 2 على 2 زائد تي اس 3 على 3.
الكل على تي أس 2. عاد كنزيدو ديك القيمه المهمله اللي هي او تي 3. بيان سور القيمه المهمله علاش ما زدناش مع هنا، حيت ما غاديش نزيدو على هنا ونقسموها على تي أس 2 حتى هي. علاش؟ لان هاد القيمه المهمله، هاد لا فالور نيغليجابل، هي مدلول، تفهمنا؟ ماشي قيمه عدديه، هي واحد المدلول، كيعني باللي كاينه واحد لا ديفيرونس، كاين واحد الفرق. الوغ هنايا شنو غادي نديرو؟ توت سامبلومون كنقسم عليهم المقام. دونك شوفوا شنو غادي تعطينا. تي على تي أس 2 هي 1 على تي ناقص تي أس 2 على 2 على تي أس 2. كتمشي تي أس 2 مع تي أس 2 شنو كتبقى؟ كتبقى 1 على 2. تي أس 3 على 3 على تي أس 2. كتمشي تي أس 2 مع تي أس 2 شنو غيبقى الفوق؟ كتبقى غير تي، يعني زائد تي على 3 زائد او تي أس 3. دونك حنا خرجنا هذا لو ديفلوبمون. ايوا دابا شنو غادي نديرو؟ دابا كطرد داك الكريدي اللي عندك. شنو هو؟ كطرد الفاريابل كيف ما كان بالاكس. يعني غادي شنو حنا تي شنو كيهو؟ شكون تي؟ شوفوا معايا هنا، تي هو 1 سور اكس. دونك سير تما فين ما بالك تي دير بلاصتو 1 سور اكس. وغادي نجي هنايا وغادي نكتب له ديفلوبمون ليميتي اللي هما باغيين، يعني عند بلس لانفيني ديال لوردر 1 ديال اكس كاري ln 1 زائد 1 سور اكس كيساوي. دونك راه قلنا بلي هذا هو هذا نيت، غير هذا بالاكس وهذا بالتي. هذا الشيء اللي لقينا فيه بالتي عوض التي بالقيمه ديالتها اللي هي 1 على اكس. دونك شحال هي 1 على تي؟ يعني 1 على 1 على اكس هي نيت اكس ناقص 1 على 2 زائد 1 على اكس على 3 يعني 1 على 3 اكس زائد او ديال شنو هو التي؟ هو 1 على اكس الكل اس 3 يعني 1 على اكس اس 3. نرتبوهم هنايا، من الصواب اننا كنرتبوهم، نبداو ديما بالاعداد. ناقص 1 على 2 زائد اكس زائد 1 على 3 اكس زائد او ديال 1 سور اكس 3. وهذا هو لو ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو بلس لانفيني ديال هاد لا فونكسيون. نتمنى تكونوا فهمتوه وتبعتوا لي ميثود. ندوز لا نوتر اكزومبل اللي طحت في امتحان واحد اخر باش نتمكنوا من الطرق مزيان. اذا خذوا معايا هذا المثال هذا اللي محطوط في واحد ليكزامان ديال العام الفايت ديال جامعه القاضي عياض. دونك اللي هو لو ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو موان لانفيني à l'ordre 1 ديال x exponentielle 2 على x. دونك دائما فين ما كيتحط لنا ان ديفلوبمون ليميتي عند لانفيني خاصني هو اول حاجه نديرها هي نبدل الفاريابل باش لو فوازيناج ما يبقاش عندي زيرو، ما يبقاش عندي بلوتو لانفيني يولي عندي ان زيرو. الوغ هنايا ليطاب الاولى لو شونجمون دو فاريابل اش غادي نديرو فيها؟ كنقولوا اون بوز. الوغ نضع واحد المتغير تي اللي هو شنو؟ غادي يكون 1 سور اكس. علاش؟ باش مني اكس يمشي لهذا الموان لانفيني تي يمشي لزيرو. مني كتحط تي شنو كيساوي بدلاله اكس، دونك اعطيني اكس شنو كيساوي بدلاله تي، يعني اكس غادي يساوي ليا 1 سور تي. مزيان، سيتادير مني اكس كيمشي البلوس الموان لانفيني بلوتو، هذاك تي فين كيمشي؟ تي il tend vers 0. هذه هي أهم حاجة عندي. Et après دونك غنكتب هنايا alors développement limité au voisinage de moins l'infini à l'ordre 1 ديال x exponentielle 2 على x. شنو غادي يولي كيسوى؟ غيساوي développement limité moins l'infini شنو غتولي؟ غتولي 0. l'ordre كيبقى كيف ما هو في الأول. x شنو هو؟ هو 1 على تي في الاكسبونونسيال ديال 2 على اكس. شنو هي 2 على اكس؟ يعني 2 في 1 على اكس. وشنو هو 1 على اكس؟ هو تي، يعني 2 تي اللي كتساوي نيتي. الا قدينا هذا الحساب غتعطيني ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو 0 à l'ordre 1 ديال اكسبونونسيال 2 على 2 تي لو تو سور تي. وغيخصني دابا نحسب هذا الديفلوبمون ليميتي. ملي كيتحط ليا ديفلوبمون ليميتي بحال هذا الشكل شي فونكسيون على شي فونكسيون بولينوميال، كنمشي نخدم الديفلوبمون ليميتي غير ديال هذيك اللي الفوق، دائما عند لو ميم فوازيناج ولكن لوردر كيتبدل. الا بغيت نعرف شنو هو لوردر جديد اشنو كندير؟ كنشوف شحال هو لوردر ديال هذا اللي عندي هنايا، عندي واحد، كنزيد عليه لوردر ديال هذه الدرجه ديال الاس اللي عندي هنايا في هذا المقام. هذه تي شحال هو الاس ديالها؟ هو واحد. واحد زيد عليه هاد واحد هي 2، يعني غنمشي نديفلوبي هذه 2 مرات. دونك غادي نكتب هنايا ليطاب الثانيه كالكول دو ديفلوبمون ليميتي، كنسموه اوكسيليير يعني مساعد، اللي هو شنو؟ اللي هو لو ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو 0 على لوردر شحال قلنا؟ 1 زائد 1 ديال الاس هي 2.
ديال شنو ديال اكسبونونسيال دو تي، غير ديال هذا اللي الفوق نخدم عليه حتى الريزولتا اللي لقيت نقسمو على تي. الوغ هادي الا بغينا نخدموها ديفلوبمون ليميتد، فكروا داكشي اللي شفنا في لي فيديو بريسيدونت، كيخصني نمشي نوجد جوج ديال المشتقات ديال هاد لا فونكسيون اللي عندي هنايا. الوغ غادي نكتب المشتقه الاولى والمشتقه الثانيه. المشتقه الاولى ديال اكسبونونسيال جوج تي شنو هي؟ هي جوج في الاكسبونونسيال جوج تي. والمشتقه الثانيه شنو غادي تكون؟ غادي تكون 4 في الاكسبونونسيال جوج تي. مزيان. من بعد شنو غادي ندير؟ غادي خصني نعوض هاد الفوازيناج اللي عندي هنا في كل وحده من هاد المشتقات. دونك الا عوضت 0 في المشتقه الاولى شحال غيعطينا؟ جوج اكسبونونسيال 0 يعني جوج، 4 اكسبونونسيال 0 يعني 4. من بعد كيخصني نمشي نحط لا ميزون بلاص ديال هادو في هاد الديفلوبمون، مي اول حاجه ما نساهاش تعويض في الداله. الوغ الا جينا نعوضو في الداله غتعطيني اكسبونونسيال 0 اللي هي 1 زائد المشتقه الاولى لقينا فيها جوج في اللي ما نديروش الاكس مي بليتو تي، حيت الفاريابل عندي هنايا هو تي، دونك جوج تي زائد المشتقه الثانيه لقينا فيها 4 تي اس 2 على 2 زائد او تي اس 2 اللي كتساوي 1 زائد جوج تي زائد اختزلوا 4 مع جوج غتبقى لنا جوج تي اس 2 زائد او تي كاري. من بعد كنمشيو ليطاب الفينال اللي هي لا كونكلوزيون. دابا حنا لقينا الديفلوبمون ليميتي ديال هذاك اللي الفوق شحال كيسوا، غنمشي نحطو على هذا اللي لتحت ونستخرج الديفلوبمون ديالي فينال. الوغ غادي نكتب هنايا ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو 0 à l'ordre 1 ديال اكسبونونسيال دو تي سور تي غيولي كيسوى ليا شنو لقينا في هذا اللي الفوق. ملي ديفلوبيناه لقينا هذا الشيء هذا، يعني 1 زائد جوج تي زائد جوج تي اس 2 على تي عاد زائد ديك القيمه المهمله. علاش؟ لانها هي قيمه، يعني هي من الاول كنقول بلي راه كاين واحد الفرق اللي كتساوي نقادوا الحساب، يعني نقسموا نفرقوا عليهم المقام. 1 على تي هي 1 على تي زائد جوج تي على تي هي جوج زائد جوج تي اس 2 على تي هي جوج تي زائد او تي اس 2 اللي غادي تعطيني من بعد ملي غادي نجي نحط الديفلوبمون ليميتي اللي بغاو هما، يعني اللي بغاوه بدلاله اكس. دونك غادي نكتب هنايا ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو موان لانفيني ا لوردر 1 ديال شنو؟ دابا حطوا لي الداله كيف ما تحطات في الاول، اكس في ليكسبونونسيال 2 سور اكس كتساوي. دونك حنا ملي خدمناه بالتي ها شنو عطانا، ولكن دابا بغينا نردوه لاكس، يعني خصني نعوض التي بالقيمه ديالو. شحال هو التي؟ هو 1 على اكس. دونك غادي نمشي فين ما بان ليا التي ندير بلاصتو 1 على اكس. 1 على تي يعني 1 على 1 على اكس هي شنو؟ هي اكس المقلوب زائد جوج كتبقى زائد جوج زائد جوج تي. شنو هو التي؟ هو 1 على اكس، يعني جوج في 1 على اكس هي جوج على اكس زائد او تي اس 2. وبيان سور تي حتى هو غنبدلوه لانه شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي 61 على تي اس 2 اللي هي 1 على تي كاري. Alors, développement limité au voisinage de moins l'infini à l'ordre 1 ديال x exponentielle 2 sur x غيولي هو، دونك كنسبقوا الاعداد جوج زائد جوج على x زائد x زائد او ديال 1 sur x كاري. وهذا هو الديفلوبمون ليميتي عند موان لانفيني ديال هاد لا فونكسيون اللي تحطات لنا هنايا. نتمنى المثال يكون واضح ومفهوم. الا عندكم شي اسئله ما تردوش انكم تطرحوهم في لي كومونتير لتحت، دونك انا افيك بليزير نجاوب عليهم. من هنا لتما نشوفكم ان شاء الله في لي فيديو بروشين ديال الشابيتر ديال لي فونكسيون دو بليزيور فاريابل. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.